بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الأساتذة الأعزة والإخوة في الدين، أريد أن أتحدث إليكم اليوم حول الموضوع الأحوال الراهنة. رغم أن هذا الموضوع يتجاوز مستوى الخطيب الموصوف الذي لا يتعدى نظره ولا يسمو فكره، لكن أحاسيس القلقة ومشاعر المتشتتة ألجأتني إلى انتخاب هذا الموضوع. فأولا أدعو بقول الله عز وجل: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. يا أحبائي وزملائي، معلوم لديكم أن الإنجليز رسخت قدمهم في الهند قبل قرنين، وشاعت فتنهم في جميع مرافق الحياة، وضيقوا الخناق على السكان، وقلبوا تصميم البلدان، ومدوا أيديهم إلى ثروة الأغنياء، ورفعوا أعينهم إلى عصمة النساء، ووضعوا السيف في العباد، وعاسوا الفساد في البلاد، وأصبحوا كفيل هائج يدوس الرطب واليابس ويهلك الحرث والنسل، وساقوا الهند إلى النار والدمار والتناحر والانتحار، وقاموا بالفتك والقتل والجلاء والإحراق في سكانها وبالأخص المسلمين، فصارت حياتهم زيكا ومعيشتهم زنكا. فنهض العباد الصالحون والمجاهدون وشمروا سكانهم وسواعدهم ضد الحكومة الإنجليزية الطاغية، وتجرعوا المرائر وتجشموا الأسفار والأخطار، وحرروا الهند من البراسين الغاصبة الغاشمة الجائرة، وتنفسوا السعداء، وجهودهم وخلوصهم أثمرت ثمرها وأتت أكلها، فصارت الهند دولة مستقلة جمهورية. يا إخواني، لكن من الأسف الشديد عندما أينعت الأثمار وأدركت الأزهار وحان الوقت لاكتتافها وانتفاعها، تخلف المسلمون وانسحبوا من ميدان الحياة والسياسة، وتنازلوا عن القيادة والإمامة، واختاروا أن يقوموا بنشاطاتهم الدينية والعلمية مائلين إلى زواحي المدارس والمساجد، وآثروا أن يعيشوا في ظل الحكومة الهندوسية، فاحتل المشركون الهند مطلقا مثلما احتل الإنجليز قبل، وأتوا عليها بقواعدهم وقوانينهم، فاستنصر البغاث، وما مضى إلى الآن إلا قرن كامل، حتى أن الدوحة التي جرسها المسلمون وسقوها بدمائهم تقللت أثمارها وتقلصت أذلالها عليهم، وأصبحوا يجحدون من كل فضل ويحرمون من كل حق، وتسد في وجوههم أبواب المحكمة والتجارة، وتصادر أملاكهم وأموالهم، وتهدم منازلهم ومصانعهم بعلل تافهة واهية، فصاروا في أزمة اجتماعية اقتصادية سياسية، وأصبحوا في أغلال وأصفاد من القومية والجنسية، مهددين بالاضطرابات السياسية والتوترات الطائفية والمشاجرة الداخلية والمخاصمة الخارجية. إنهم واجهوا عادية الظلم والعدوان، واجهوا اتهامات الجهل والطغيان في مختلف أنحاء البلاد، تقام الحبائل والعراكيل بينهم وبين الأمور السياسية والشؤون المدنية، ويطلق الرصاص على القواد السياسيين والممثلين المسلمين في الأسواق والشوارع وعلى رؤوس الأشهاد، ويقضى الدعاة المتقون والرواد المخلصون بالإعدام والسجن المؤبد، وذابت أصواتهم السياسية وأعمالهم الرفاهية سدى، حتى كأنهم أصبحت صيحة لهم في واد ونفخة في رماد. وزادت في الطين بلة محاولة الحكومة في التعديل لقانون الأراضي الوقفية وعلى تخديم المساجد والمعابد، والتطبيق في قضية الطلاق الثلاث، وممارسة التعديل في القوانين التي تجعل المسلمين شامة بين الناس،
واغتصاب حقوقهم المدنية وامحاء كل أثر من آثار حضارتهم وثقافتهم واحتلالهم الدرجة الثانوية في المدينة. فكأن شجرة الجهود من الحكومة المستبدة نشأت وكبرت واستفحل أمرها وتفاقم شرها وصارت ثمارها مرة وغصانها شائكة وأزهارها نتنة التي تكون الأحوال والأوضاع مفسدة ومسممة في سائر البلاد. يا شبان الأمة الإسلامية، انهزوا قبل أن يكتب الشقاء لكم وتطول محنتكم وبلاؤكم وتضرب عليكم الذلة والمسكنة، وقبل أن تكون أسطورة تاريخية يتناقلها الأبناء عن الآباء. وانهزوا من غفلتكم وانتبهوا من غفوتكم واسلكوا مسلك السلف الصالحين والمجاهدين السابقين وتشبثوا بمناهجهم وتمسكوا بذيولهم واتصفوا بصفات عباد الرحمن الذين تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا، واتصفوا بمناكب الذين يبيتون لربهم سجدا وقياما، وأعدوا لأعداء الإسلام والمسلمين ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل، وتزينوا بالاستعداد والعلمي والصناعي، واشعلوا شرارة الطموح الكامنة في نفوسكم وقلوبكم، وانفقوا في الناس حياة جديدة وروحا جديدة، وقلبوا تيار حياتكم المربكة وحولوا مجرى معيشتكم المبكية، وجاهدوا وابذلوا ما في وسعكم في سبيل الاستقلال والحرية، وشحذوا شجاعتكم وبسالتكم في سبيل الاحتفاظ للأمة الهندية والملة الإسلامية السرمدية من جديد، وتسلحوا وتزودوا بالحد والحديد، وكرسوا قصارى جهودكم لتحقيق أحلامكم وآمالكم للانطلاق في مجالات حياتكم ومحافظة كيانكم في الهند. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.